ازيكم يا اصدقائنا، عاملين ايه؟ معاكم في وصفة جديدة من وصفات السلايم بدون غيرها. بس المكون الاساسي فيها قناع الوجه. ده ماسك بنشتريه من الصيدلية، بيتشيل قطعة واحدة. في منه انواع كتيرة جدا. سعره من 8 جنيه ل20 جنيه، 25، على حسب نوعه يعني. بس احنا بنجيب ارخص حاجة. ده باللون اصلا اوريدي الذهبي. والمحفز بتاعي النهاردة هيبقى البرسيل جل. بحط منه نقطتين، حطيت حوالي معلقتين كبار من الماسك، عليهم شوية من برسيل جل، شوية صغيرين. وصفات النهاردة كانت غريبة جدا. انا لغاية الحتة دي انا كنت فاكرة ان الفيديو، يعني ان السلايم هيبوظ، يعني ان هو مش هيبقى سلايم، عشان تبقوا عارفين. فضلت اقلب كويس جدا. في لحظة كنت هرميه، يعني هو خلاص ما بقاش سلايم وهيترم. بس يعني فضلت اقلب تاني واقلب كتير زي ما انتوا شايفين. فيديو النهاردة كان عمل وانا بصوره تعبني جدا، فبليز تعملوا لايك سبسكرايب. انا صورته في ساعة، يعني قدرت في المونتاج ان انا اخليهم نص ساعة بس علشان ما يبقاش الفيديو طويل قوي. بس هو اخد مني ساعة. كملوا الفيديو عشان تعرفوا ايه السبب وكان ناجح ولا فاشل. هي الحمد لله ابتدت تلم شوية مع التقليب. هو خلاص اصلا مش محتاج محفز تاني، بس كنت حاسه بيقطع احنا كده حطينا المعلقتين كبار من الماسك قناع الوجه ده، وحطيت نقطتين من البرسيل جل. وابتدى بقى ايه يلم شويه بشويه. ابتديت المه بايدي، اعجن فيه شويه بشويه لغايه ما يبتدي يلم كويس. وهو فعلا ابتدى يلم، يعني يلم كويس ويمط معايا. شايفين بيمط ازاي؟ بصراحه حلو قوي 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 قوي، ولمعته تجنن. اصلا السلايم القناع الوجه ده بيلمع، فمخلي السلايم بيلمع قوي، مش محتاج اي جليتر. انا في الاخر بس هحط له شويه جليتر موف كده، بس هو مش محتاج. هو حلو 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 جدا يعني. انا هسيبه شويه يهدى وبيبقى احلى كمان من كده. بصوا بيمط ازاي وبيلمع ازاي، حلو قوي قوي. بس بيعمل الكميه صغيره، هي دي المشكله. احنا خدنا معلقتين من الماسك، الكميه مش كبيره قوي، يعني هي حته صغيره خالص. بس هو شكله بيلمع وبيمط جدا وبيعمل بابلز وحلو حلو جدا. لو الماسك ده عند ماما ممكن نجرب من عندها الوصفة دي، او لو انتوا اشتريتوه في ب8 جنيه. وفي ممكن نلاقيه كمان يا جماعة مش في الصيدلية، ممكن نلاقيه عند العطارين اللي هي اللي بنجيب منهم التوابل دول. ممكن نلاقي عنده ماسكات وحاجات دي، وبتكون سعرها رخيص قوي. احنا مش محتاجين حاجة غالية، احنا محتاجين حاجة سعرها رخيص. تاني وصفة بقى معانا للسلايم الاسود. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتديها يا جماعة بجل الشعر. اخدت منه حوالي كده ايه، معلقة صغيرة. جل الشعر ده كان عليه خصم 10%، جبت حوالي ب20 جنيه. تمام. وتاني معانا حاجة هنحطها مسحوق غسيل مواعين، فيري، بريل، اي نوع عندكم. هنحط منه ربع معلقة وهنقلبهم مع بعض كويس جدا. تمام. وبعد كده هنحط حوالي 5 معالق مية، 5 معالق كبار. تمام. وهنقلب كويس جدا جدا. لازم يبقى عندنا صبر في التقليب. وتاني حاجة هناخدها معانا معجون سنان سيجنال. هي صدفة ان المعجون اللي عندي بالفحم لونه اسود اساسا،
اخدت قطعة صغيرة جدا وقلبتها مع المية والجل والمسحوق المواعين. تمام، قلبت كويس قوي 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 عشان المعجون يدوب. المعجون بصراحة بيعمل ريحة حلوة قوي، وهو اللي عمل البابلز دي. لغاية هنا يا جماعة انا يعني ما كنتش عارفة الوصفة دي هتنجح ولا هتبقى فاشلة. اكتبولي في الكومنت انتوا لغاية الدقيقة دي كنتوا شايفين ان كده الوصفة دي هتنجح ولا لأ. انا كنت يعني متفائلة بيها جدا. قلبت كويس قوي، حطيت اللون بتاعي، انتوا عارفين الالوان اللي عندي. وفي الوان انا قلت لكم من عند الراجل اللي بنجيب منه الغيره بتاع الحداد والبويات ده. علب صغيره كده بتبقى الوان، العلبه ب5 جنيه، بتقعد كتير جدا وبتبقى الوانها اتقل من دي على فكره. بس دي اوريدي كانت عندي فانا استعملتها، حطيت اللون الاسود وقلبت كويس جدا. تمام كده اللون بقى حلو وبيمتزج كويس. بقلب بس اللون عشان ما يبقاش فيه اي حاجه. فاكرين بقى الجليتر اللي انا كنت قلت لكم جبت الاكياس بجنيه؟ انا بقى عايزه ادلع السلايم ده. هفتح كل كيس واحط شويه جليتر من كل واحد واقلب. انا عايزه ادلع السلايم ده كده، والاسود مع الجليتر بيبقوا بيدوا الوان حلوه قوي. ولو رحنا اشترينا الجليتر ده السلايم ده من بره، يعني انا في مره شفته ب75 جنيه. طب ليه يا جماعه؟ انا هعمله لكم دلوقتي وهندلعه ونحط اللي احنا عايزينه. الجليتر اخضر كمان. شايفين؟ يعني انا بتمنى ان التصوير يبقى جايب حلاوة الجليتر لما بيتحط بيبقى عامل ازاي. انا هحط كل الوان الجليتر اللي عندي. ايدي كمان بقت مليانة جليتر. اخر جليتر معانا الجليتر الاحمر. تمام، وهقلب كويس جدا. الخطوة اللي بعد كده بجيب برضو، فاكرين الماسك؟ باخد من الماسك ده معلقة كبيرة. اللون الذهبي مع الماسك الاسود واللون الاسود هيبقوا حلوين قوي مع بعض. ولغاية هنا انا برضو مش عارفة الوصفة دي في الناس بيعملوها وبتنزل ان هي ناجحة جدا. لغاية هنا ما فيهاش اي اضافات تانية، بيحطوا المحفز وتمام الوصفة بتبقى زي الفل. انا لغاية كده دي الوصفة اللي انا شفتها وقلت هجربها معاكم اشوفها ناجحة ولا احنا بيضحك علينا. انتوا شايفين انا كلفت السلايم ازاي؟ جلاتر وماسك وجل. قلت هضيف شوية كمان عشان انا حسيت انه ان اللون محتاج يتظبط وان هو خفيف قوي. بصوا يا جماعة خفيف ازاي، بس بصراحة الالوان حلوة قوي. شوية الجليتر اللي حطيناهم مع الماسك الذهبي دول عاملين لون فظيع. شايفين؟ طبعا انتوا عارفين التقليب المستمر. دلوقتي بقى المفروض نحط المحفز. انا جبت المحفز بتاعي اللي هو الكا مصر على كوباية مية، كنت حطهم في الازازة دي وقلبت. بس انا مش شايفة ان السلايم بيمسك. السلايم مية خالص زي ما انتوا شايفين. قلت قلبي تاني، معجون السنان بيحتاج محفز زيادة. فقلب تاني علشان مظلمش اصحاب الوصفة اللي بيعملوها يضحكوا علينا انه يقولولنا ان هي على طول بتلم، بيبقى سلايم. برضو السلايم مية خالص وما بيلمش.
عندي امل برضو يا جماعة، فقلت ازود شوية. انا مش هين عليا ان انا ارمي كل الحاجات اللي انا حطيتها في السلايم دي، لا، هيجرالي حاجة. واقلب كويس جدا، يمكن المعجون محتاج شوية كمان، لكن الوصفة لغاية كده وفشلت فشل ذريع. حطيت شوية ماسك قناع الوجه تاني واقلب، يمكن القناع الوجه يمسك شوية في الماسك، ما يبقاش سايل قوي كده. وبقلب بس برضو مفيش اي فايدة. اللون حلو جدا وهمي، بس مية مش سلايم، ولا سلايم مائي ولا اي حاجة. طلعوا بيضحكوا علينا. طب هعمل ايه يا جماعة؟ هسكت؟ لا، جبت معلقة غيرة ودوبتها في شوية مية، لان الغيرة ما ينفعش يتحط كده على طول في الوصفة دي، لان احنا حطينا محفز. هنلاقي الغيرة اول ما ننزل بالمعلقة كلكع في حتة تانية ومعرفناش نفرده. فجبت معلقة غيرة وحطيتها في يعني 3/4 كوباية مية، يقولي معلقتين كبار كده مية. ودوبت الغيرة كويس قوي، وابتديت انزل شوية بشوية واقلب، يمكن يمسك ويطلع سلايم. قبل الغيرة دي، الوصفة اللي هما بيعملوها لنا وصفة سلايم بدون غيرة وماسك الوجه بس، وبتبقى وصفة ناجحة جدا وبيضحكوا علينا. طلعوا يا جماعة بيضحكوا علينا، ما تجربوهوش بالشكل ده. بس انا مش معقولة بعد ده كله ان انا هرمي ده يا جماعة. مش هرمي الجليتر وهرمي الماسك وهرمي كل اللي انا عملته ده. لازم الوصفة دي تنجح. حطيت اخر حاجة بقى من الغيرة اللي انا مدوباه في مية. زي قلت لكم ما ينفعش، احنا حاطين محفز، فما ينفعش ننزل بالغيرة، هيكلكع في حتة واحدة وهيبوظ. وقلبت كويس جدا جدا. برضو سايل يا جماعة، انا مش شايفة ان هو بيمسك ولا هيبقى سلايم، بس انا برضو مش هقدر ارميه، لازم نتصرف مع بعض. بس هو سايل قوي. عندي امل باصرار، بنزل اخر قطعة غيرة. قلبت كويس جدا، بس هي الوصفة سايلة قوي، سايلة مية يعني، مش مفيهاش اي حاجة بتمسك، مع ان احنا حطينا المحفز بتاعنا. قلت هجرب محفز البرسيل جل، يمكن البرسيل جل ينفع مع الوصفة دي وما ينفعش معاها المحفز اللي هو البوركس. وقلبت برضو كويس جدا، بس مش بيديني اي امور ان هو هيمسك مية. انا عايزة اشوف لي حل. انا تعبت في الفيديو ده جدا يا جماعة، فاللي ما عملش لايك بليز يعمل لايك، واللي مشتركش في القناة يشترك في القناة. وكومنتات بقى كتيرة جدا. انا فعلا تعبت في الفيديو ده عشان اشوف معاكم هم بيضحكوا علينا ولا بيقولوا وصفات فعلا تنفع تبقى سلايم. لغاية دلوقتي ده مش سلايم، ده مية، ده مية، ومية خفيفة كمان، وحاجة يعني مش نافعة كده. بصوا بصوا عامل ازاي. قلب كويس يمكن يمسك. طب طلع ازاي زي ما انا وريت لكم في الاخر؟ هنشوف هنعمل ايه. انا هقعد اجرب معاكم لغايه ما يبقى سلايم. ده فوم الحلاقه اللي كان عندي، عارفينه، قلت هحط منه شويه على اساس ان هو يتقل، يعني هو سائل قوي، فلما احط معجون الحلاقه ده يتقل شويه. انا كنت تعبت خالص من التقليب وان انا واقفه عماله بعمله. بحاول انزل كل المكونات عشان انا عايزاه يتقل شويه. وقلبت كويس جدا جدا جدا، وابتديت احط المحفز اللي هو برسيل جل. بقيت احس ان هو بيمسك شويه معايا وشويه يفك تاني.
بس هو ايه لحد ما تقل عن الاول. هي الكمية بقت كتيرة قوي، فرحت جبت طبق اكبر ونقلته فيها. ما انا مش هرميه، احنا مش هنرميه، احنا لازم نتصرف ونخليه سلايم عشان تبقوا عارفين. بقيت اضيف شوية محفز برسيل جل. خلاص انا عرفت ان الالكا اللي هو البوركس الكا مصر ده مش نافع. وبالمناسبة ممكن بديل البرسيل جل والالكا مصر ممكن محلول العدسات، يبقى زي البوركس برضو محفز ويمسك في السلايم، بس هو يبقى غالي شوية عن البرسيل جل طبعا. والكا مصر ده رخيص جدا. انا لغايه يا جماعه ما انا بعمل مونتاج بمنتج الفيديو دوت اللي هو كان ساعه. انا لسه مش عارفه الفيديو الوصفه نجحت ولا لا. يعني انا سبته بعد ما فضلت اقلب كده ووصلت للشكل اللي انا نزلت لكم بيه فيديو في الاول. بصوا عامل ازاي، بس ابتدى يديني الطرقعه بتاعت اللم، يعني عارفين، ابتدى يديني عمارة ان هو هيبقى سلايم. ايوه ابتدى بقى يشد معايا، ابتديت اقول الحمد لله ابتدى يلم يبقى سلايم. عشان كنت لو رميت الحاجات دي كلها كنت هتعب نفسيا جدا. عشان تبقوا عارفين بيعمل بابلز كده، هو شكله هيبقى سلايم جامد بس يبقى سلايم يعني. وانا بقلبه كده بيعمل بابلز وطرقعه حلو حلو، بس لم معايا بقى. انت هتبقى سلايم جميلة انا عارفة، بس لم. زود شوية برسيل جل عشان يمسك معايا. تمام. بصوا يا جماعة، انا شفت الوصفة دي في فيديوهات تانية، كانت بيحطوا الجل بتاع الشعر ومسحوق الغسيل المواعين والقناع الوجه والمحفز، ويقولوا لنا ان هو بقى سلايم. بجد هما بيضحكوا علينا. انتوا شايفين انا عملت ايه عشان الوصفة دي تنجح لغاية ما ابتدت توصل للشكل اللي انتوا شايفينه ده. والمحفز الوحيد اللي نافع معاها البرسيل جل. فمش عايزين يضحك علينا ونقعد نبوظ حاجات في البيت وعلى الفاضي ان هي متبقاش سلايم. لا، انا بعمل الوصفة معاكم خطوة بخطوة. الفيديو ممكن يبقى طويل شوية، بحاول ان انا في المونتاج اسرعه شوية على قد ما اقدر. لكن بيهمني ان انا اعمل معاكم خطوة بخطوة علشان تبقوا وانتوا بتعملوا متأكدين من النتيجة. ما بوقفش الفيديو ولا انا بعمل كل حاجة قدامكم. انا بقيت ابل ايدي بالبرسيل جل واحاول المه، بس زي ما انتوا شايفين لسه بيلزق في ايدي. مش هينفع دي للولاد يلعبوا بيه بالشكل ده خالص. قلت طيب يمكن اعجن فيه شوية يلم، فبقيت اعجن فيه بعد ما حطيت المحفز اللي هو البرسيل جل. هو بقى سلايم، يعني هو بقى سلايم مائي، بس انه الولاد ياخدوه فاطمة ويحيى يلعبوا بيه بالشكل ده لا، هيلزق في ايديهم وفي هدومهم، مش هينفع. تقلب كويس جدا. حطيت شوية برسيل جل كمان، وبقيت بايدي بدل المعلقة. عايزاه يمسك يا جماعة، عايزاه يمسك، تعبت. اللي لسه ما عملش لايك بليز يعمل لايك ويكتب لي في الكومنتات ايه رأيكم في السلايم بتاع النهاردة.
ويشير الفيديو ده ل10 من اصحابه. وانا الفيديو الجاي اكتبوا لي في الكومنت ان انتوا عملتوا شير للفيديو ل10 من اصدقائكم عشان يعني ما يتخدعوش زينا. و... وانا هعمل لكم اهداء الفيديو الجاي وهقول اسمكم، بس انتوا اكتبوا لي في الكومنتات. واللي ما اشتركش لسه في القناه يشترك ويفعل الجرس عشان لسه هنكشف فيديوهاتهم تاني، وهنكشف السلايمات اللي بيعملوها وبيضحكوا بيها علينا هي ناجحه ولا فاشله. بصوا لسه بيلزق. حطيت اخر حبه في البرسيل معايا لان اكتر من كده كنت حاسه ان هو هيقطع. وفضلت اقلب بقى. وبعدين يا جماعه انا يعني فضلت اقلب كتير جدا. هو ابتدى يمسك وابتدى يبقى سلايم، بس محتاج يمسك شويه كمان، ما يلزقش في ايدي بالشكل ده. فقلت هحط شويه من البوركس اللي هو محلول الكا مصر ده، من اللي هو مدوباه في الميه. فقلت احط شويه في ايدي كده يمكن ما يخلوش يلزق في ايدي. وبقلبه كويس جدا وبعجن فيه كويس جدا، بس لسه برضو حطيت شويه كمان برضو في ايدي. تمام، هو حلو بينضف الطبق وبيلم السلايم اللي في الطبق، بس برضو لسه بيلزق، لسه بيلزق في ايدي. يعني لو اديتله لب برضو هيلزق في ايديهم. انا في الاخر قررت ان انا هسيبه يرتاح شوية. هحطه في التلاجة لغاية مثلا 3-4 ساعات كده، وشوفوا بعد ما احطه في التلاجة هيبقى عامل ازاي. زي ما انتوا شايفين لسه برضو بيلزق في الايد. قلت مش هنزل الفيديو غير اما احطه في التلاجة شوية. دي حطيت اخر حبة برسيل موجودين، وقلت هحطه في التلاجة شوية ولما 3-4 ساعات 5 ساعات لغاية بعد كده بقى اقول لكم بقى اعمل ازاي. هو يا جماعة سلايم حلو ويعني عمل كمية كبيرة جدا، بس لسه بيلزق في ايدي. فهحطه في التلاجة وهوريهولكوا كمان 5-6 ساعات كده هو بقى عامل ازاي. كده انا دخلته التلاجة حوالي 8 ساعات مثلا. السلايم الدهبي ده ما دخلش التلاجة ولا حاجة، ده قعد بره كده كويس جدا. لكن السلايم الاسود ده بقى دخلته التلاجة 8 ساعات. وبعدين كان طبعا ساقع جدا فمعرفتش اعمل فيه حاجة. خرجته 2-3 كده بره. وده شكله بصراحة هو حلو يعني. هو عمل كمية كبيرة جدا اكتر من السلايم العادي او حتى الفلافي اللي احنا عملناه. بقيتنا نعرف نمسكه. بيعمل بابلز حلوة جدا جدا. اكتر سلايم عملته بيعمل بابلز. هنشوف دلوقتي بيعمل بابلز ازاي. لا ابتدى يلم بقى سلايم يعني عدلناه بقى سلايم. بصوا البابلز بقى اللي هتيجي منه دلوقتي. ايوه. فيعني حولناه من سلايم فاشل، سلايم كان هيترمي، قالوا لنا لا ده كده سلايم بدون غيره بقى وبيتعمل ووهمي. اوعوا تعملوا الوصفة دي يا جماعة بجد من غير غيره. بصوا البابلز، بصوا البابلز. اوعوا تعملوا الوصفة دي من غير الاضافات اللي احنا عملناها، يعني هتبقى فاشلة بجد. وصفة اني اقولك جل
وصابون مواعين وماسك، بس لا، وصفة فاشلة فاشلة، واديكوا شفتوا بالاضافات اللي احنا حطيناها بقى سلايم. متنسوش بقى تعملوا لايك، انا تعبت في الفيديو ده اوي عشان اوريكم انه اذا كان هينفع سلايم ولا لا. فما تنسوش اللايك والسبسكرايب، وتشيروا الفيديو ده ل10 من اصحابكم، وتكتبوا لي في الكومنت ان انتوا شيرتوا الفيديو واساميكم، وانا هعمل لكم اهداء كلكم في الفيديو اللي جاي. يلا سلام.